أخي العزيز، عوفني من القال والقلنا. الله يوفقك. هلا أنا عم بحكي معك بشي وأنت عم تحكي بشي تاني. رجاء إذا بتريد خلي العلاقة مثل ما أنا جاي عم بحكي معك، عم بجي بحكي معك بموضوع بزنس، لا تدخل لي فلان وعلان إذا بتريد. يلا يلا، حصل خير على كل. صديقي العزيز، حصل خير. أنا لما بدي أسوي شي ما بجي لعندك وبطلب من حضرتك. تمام؟ يلا، فرصة سعيدة. السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. طبعا كلكم تعرفون انه انا هاي الفترة مسوي عملية، ما جاءت واجد ولا يعني تعبان كلش ومريض والعملية دي تأذيني. لكن الموضوع اللي صار اليوم العصر انا قاعد، فدخل علي ولد صديقي قال لي انه سامر بن سوري يريد رقمك. فانا تفاجأت واستغربت لانه احنا على خلاف طبعا. فقلت له اوكي ارسل له رقمي ماكو مشكلة، خلينا نشوف الولد شي يريد. فارسل له رقمي، دخل عليه بالخاص السلام عليكم، حكي طيب حكي حلو، عليكم السلام حياك الله حبيبي. قال لي معلم في اعلان جاي وبدي دخلك بالاعلان وياي. زين انا فريتها براسي بوعد، قلت انه ايش عجب ما قلت اوكي اكيد من اجى علي حكى وياي اكيد انطى الاعلان للشخص اللي وصل له رقمي، لان الشخص اللي انطاه الرقم مالتي يوتيوبر ايضا وقناته كلش قوية. المهم فقلت خلي اسأل هذا الشخص. طبعا هو هذا الشخص بيكاتشو. فطبعا تعرفون ان انا وبيكاتشو ما نحكي، لكن احنا نبقى وقت الضيق احنا نبقى اصدقاء. فحكيت وياه قلت له منتظر ابن سوريا قال لك على اعلان؟ قال لي لا ما قال لي على اعلان. قلت له اوكي ماشي مع السلامة. فاستنتجت براسي انه هذا الشخص ما جاي على مود اعلان، جاي عنده فد شي براسه، لانه ما معقولة انا شخص حكيت عليه قبل يومين يجي اليوم يعطيني اعلان، ماكو هيك حنية قلب. المهم فقال لي انه اريد اسمك القانوني الثلاثي، شرط اللي يكون بالجواز نفس اللي بالجواز. فمن قال لي هيك انا عرفت الشغله انه الشخص هذا يريد يقيم عليه دعوه. فضحكت كلش اني، قلت له اوكي ماشي. بعدين قلت خاف انا اظلم الولد ما عنده هاي السالفه. فقلت له اوكي روح اتواصل ويا، فقلت له روح اتواصل ويا هذا الشخص اللي هو مدير الاعلانات مالتنا. فقال لي اوكي ماشي راح احكي وياه. فانتظرت يحكي وياه، ما حكى وياه. فرجعت وين رحت دخلت لابو سالم، قلت له السلام عليكم ابو سالم. قال لي عليكم السلام. قلت له ايش صار على موضوع ابن سوري؟ قال لي مثل ما شفت بالرساله، قال لي يريد يرفع عليك قضيه مره ثانيه. ليش والسبب؟ يريد يعيد القضية الأولى اللي كانت تعرفونها أنتم كلش زين بسبب خلافه هو أحمد البياتي لما أنا حكيت عليه. ليش يابا يريد يعيد القضية؟ لما قفص على هذا الولد اللي اسمه كوكا وأخذ هيك يسوى به وظلمه. أنا كتبت تعليق بفيديو أبو سالم، أنا ما سبيت عليه تمام، لأنه أصلا مو يعني ما حاسب الحساب ولا ندله وين صاير. فكتبت بالتعليق قلت انا ما اعتب على سامر، اعتب على كوكا اللي راح يم سامر، لكن هذا غلط. ولو كوكا جاي يمي بالبيت اتحدى مو بس سامر، اتحدى ابو. فالمهم هو هذا كان تعليق انا على الفيديو. فالولد يريد يرفع قضية. بالنسبة لي انا كشخص انا ضرب الحياة بالقندرة بين قوسين، يعني حشاكم وحشا السامع. ما اخاف والله ما اخاف لا منك ولا من قضيتك ولا من الشيء اللي تريد تسويه، ولا اندلك وين صاير. والله ما اندلك وين صاير. والله يا اخي اللي شفنا ارجع واقول لك، انا حكيت لك بالستوريات القبل، ارجع واقول لك احنا العراقيين اللي شايفينه واللي مارين بيه اكبر منك اساسا، اكبر منك اساسا. واذا تبيع مراجل احنا المراجل، احنا للمراجل. فخليك على قد نفسك وعلى قد حجمك وعلى قد متابعينك، وقول يا الله واقعد راحة، اقعد راحة. اذا احطك براسي قسما برب الكعبة اسوي بيك شي ما صاير. انا اريد ابتعد عن هاي سالفة النزاعات، سالفة الانشقاقات، سالفة الحزازية. فحبيبي اذا عندك شي علي وقانوني وانا مدان، رسالتي لك الاخيرة اقعد راحة، وما حد يمك وما حد ماسك بشي. لا تندق باحد، لا تندق بشخص عربي. انا اقول لك ما اقول لك عراقي، لا تندق بشخص عربي. لا اني ولا ابو سالم ولا احمد البيات ولا اي شخص راح يدنا لك، ولا اي شخص. فرسالتي الك اقعد راحة. ما راح اطول اكثر من هذا الكلام. فخليك ويا متابعينك، خليك ويا محتواك، لا تدور شي فوق طاقتك. تمام؟ فبيتي موجود، اذا عندك شي وياي تعال 1v1.
وحياك الله. وانا اذا مقصر بشيء عندك شيء قوي علي، بالقانون موجود، روح للقانون. وش بيه السجن؟ يخبل الله وكيلك، قاعد ويجيك لك اللي يمك. ايش بيه؟ يلا مع السلامه. طبعا حاب اعتذر للقبيله، واذا ما تعرفون القبيله شنو، هذا هو انت يعني المتابعين، اسميكم القبيله بعد منا ورايح. انه رجعت لكم بهيك موضوع، المفروض كنت ارجع بشي حماس وبشي حلو، لكن اوعدكم ان شاء الله رجعه قويه. لكن احنا لازم نسولف، لازم اذا ما مشاكل ما نرتاح. دخيل الله دخيل الله، ولكم والله العظيم ملينا، والقرآن أنا مليت، بالنسبة إلي أنا مليت، لكن حكيت بالموضوع، والله العظيم حكيت بالموضوع. دا أشوفكم ضحكتي. المهم حكيت بالموضوع والله العظيم، على مود انه خاف يصير بي شيء، انا شيخ القبيله، حتى تعرفون كالتالي منو. تحياتي لكم وتحياتي للسوريين. ها لا عبالكم انه انا عندي شيء وياكم، تعرفون مقالبي باليوتيوب كلها وياكم، واحبكم واحترمكم يا بعد قلبه انتم، مو وياكم الشغله.